أعزائي التلاميذ الطلبة، مرحبا بكم في لاشين ديالكم على يوتيوب مازيال. بريسيزامون في لا سيري ديكو غير بالفن. وغير بالفن غادي نكملوا ليكسبليكاسيون ديالنا في لو شابيتر ديال لا فاكتوراسيون. ودابا غادي تخدموا لا دوزيام فيديو واللي غادي تكون كوم سويت لا بروميير فيديو اللي تكلمنا فيها على لا فاكتور دوا وعطينا لا بريزونطاسيون ديال لا فاكتور دوا وشنو هي فاكتور دوا. بيان سور اللي مازال ما فهمش يمشي لا فيديو الاولى عاد يجي للثاني. فلا دوزيام غادي نطرقوا لا كونطابيليتي ديال لا فاكتور دوا. واول حاجه غادي نشوفوا فاكتور دوا فاش تكون معاها واحد لا ريدكسيون، لان خصنا نمشيو داكشي ايتاب باغ ايتاب. قبل ما نتكلموا على لا كونطابيليتي ديالها اجي نتعرفوا بعدا على شنو هما لي ريدكسيون. فاش كنتكلم على لا ريدكسيون كنهضر على موان، شي حاجه اللي جايه باش تنقص لي الثمن ديال لا فاكتور. بالنسبه للكليان شي حاجه زوينه، لان بيان سور فاش كنمشي بحال دابا حتى انا نتقدى في شي متجر وكنلقى بان كاينين دي سول دي ريدكسيون، يعني كنشط 50%، يعني غادي نقص لي من المونطون ديال لا فاكتور. رجعوا دابا ليكزامبل ديالنا. فهاد لي ريدكسيون كاين دو تيب، سوا دي ريدكسيون كوميرسيال و سوا دي ريدكسيون كي سون فينانس. غادي نتعرفوا على الاول لا ريدكسيون كوميرسيال، يعني عندهم لا ناتور ديالهم كي كنتوما تشوفوا في ليكسبليكاسيون الي بلوتو كوميرسيال كو فينانس. برومييرمون عندنا لو غابي. الوغ وقتاش كنعطيو غابي؟ فاش كنصيفطوا للكليان واحد السلعه واللي كيكون فيها واحد ديفو د كاليتي. يقدر يكون ديفو د كاليتي بسيط ولكن هو اكتشف ان كاين واحد ديفو، يعني ما اتفقنا على داكشي كي على ريغور كونستريك، ولا قلت عليه في لا كوموند داير معاه اليوم وصلاتو حتى لغدا، ولا وقعت شي ايغور في لا كونفورميتي ديال لا مارشانديز. يقدر يوصلوا لومبالاج ما عجبوش، دي شوز اللي هما مهم في داكشي اللي اتفقنا عليه ما كاينش. باش نصلحوا الغلطه ديالنا كوميتون دي فورنيسور هنا تشوفوا لو فولي كوميرسيال، غادي نبروبوزيو على داك لو كليون ديالنا واحد لا ريدكسيون كوميتون غابي، سوا ديال 10% ولا ديال 5% ولا 7%، ولا قدرنا نفكوا الجره ودوز بسلام. هذه هي احسن حاجه. غنمشيو دابا نشوفوا دوزيام ريدكسيون اللي هي لا ريميز. الوغ لا ريميز كتعطى لذاك الكليان ديالنا اللي كيشري واحد لا كونتيتي كبيره باش نشجعوه ونفيديليزيوه، يبقى ديما يشري بواحد لا كونتيتي كبيره ويبقى ديما فيدال لونتربريز ديالنا. غادي توليو تلاحظوا بان حتى هي سي بيورمون كوميرسيال، كنسميوها هذه لا ريميز. تروازيام سي الريستور. الوغ الريستور غادي نعطيو هذا الريستور لهذاك الكليان ديالنا ولا لي كليون ديالنا اللي كيحققوا واحد لو شيفر دافير، يعني واحد لو مونطون ديال لي زاشا كبير. مثلا حنا دايرين لو سوي، دايرين واحد العتبه كنقولوا الا فتي 10000 درهم في هذا الشهر غادي نعطيوك 10% ديال ريدكسيون، ولا ل3 شهور الا فتي واحد لو مونطون ديال لي زاشا في 3 شهور، ولا في عام، ولا حسب واحد المده زمنيه. كتخلي داك لو كليون ديالك كيبقى فيدال ليك وديما كيجي يتقدم من عندك يتقدم عندك تيوصل لذاك لو مونطون باش ياخذ داك لا ريدكسيون. دابا سالينا مع لي ريدكسيون اللي هما دو ناتور كوميرسيال. غادي ندوزو لي ريدكسيون دو ناتور فينانسيير، وعندنا ان سال لي سميتو لي سكونط دو ريغلومون. شوف لي سكونط ديال اش؟ د الريغلومون ديال الخلاص، يعني هذا كنعطيوه للكليون اللي كيخلصونا كاش، كيخلصونا او كومبطون سوا باغ شيك بونكير ولا باغ كاس داك الساعات اونيس، ولا لي كليون اللي كيقول لك غنخلصك انا من هنا 3 شهور وكتكون لونتربريز محتاجه الحب فلوس حب ما بغاك، كتقول له لي يمكن لا تخلصني مثلا غير من هنا شهرين ولا غير من هنا شهر، نعطيك واحد ليسكونط ديال 2% 3%. لا لونتربريز ديما كطمح ان فلوسها تكون في جيبها، عندها لاش تبقى الفلوس معلقه عند لي كليون. هذه شي حاجه اللي هي معروفه. غادي ندوزو دابا لي ريمارك في لي كالكول ديال هاد لي ريدكسيون. يعني فاش كنكون عندنا واحد ليكزارسيس وكيعطيونا ايطابلي واحد لا فاكتور، كيخصنا نردو بالنا لهاد لي رومارك اللي عطيت دابا ونسطروا عليهم بالحمر. On calcule toujours les réductions commerciales avant les réductions financières. ودائما وابدا les réductions commerciales qui يسبقوا les réductions financières. Deuxième remarque, فوسط les réductions commerciales. يعني هادوك لي 3 كيخصنا نحترموا داك لوردر. كنبداو بالغابي ونديروا الغميز وعاد نديروا الريستور. La troisième remarque, en cas de des réductions successives, il y a une réduction à la réduction. La deuxième réduction se calcule sur la base de net commercial de la première réduction. يعني il a que deux réductions. وحده فيها 5% والأخرى فيها 6%. يقدر يكونوا deux remises. Remise de 5% et deuxième remise de 6%. غتبدا ب 5% هي الأولى وعاد غتبعها بالرميز ديال 6%. وحده كتحسب على النت كوميرسيال ديال الأخرى. داكشي successif. La quatrième remarque, deux réductions successives ne sont pas équivalents à une seule réduction égale à la somme des deux précédentes. يعني إلا عطيتك réduction ديال 5% و ديال 6% بجوجهم دي رميز متابعين، كاين اللي فاهم مزيان غادي يجي ويجمعهم ويدير 11%. لا، الحساب غيخرج لك ماشي بحال واحد اللي دارهم متفرقين، يعني غيخرج لك غلط. في لي نورم خاصك تبدا ب 5% وعاد تتبعها ب 6%. غادي ندوزو دابا لي رومارك سور لا كونطابيليزاسيون. حاجه زوينه بعدا
Les réductions commerciales, les RRR, les trois, accordées sur une facture d'oie, sont calculées en cascade. Qu'est-ce calculé et ne sont pas comptabilisées, on enregistre seulement le net commercial. Mais quand comptabilisé, les réductions qui تعطاونا كنديروا الكونتابيلتي ديال le net commercial بوحدو. حنا غادي نشوفوا كومون هادشي اللي كنهضر عليه غادي نشوفوه. فهاد ليكزامبل هذا. Alors قالوا لنا بان le 9 1 2021 l'entreprise Rachidi a envoyé à son client Khalid la facture numéro 30 suivant فيها واحد المارشانديز montant brut hors taxe ديالها هو 50% 50 000 dirhams. عندنا une remise ديال 10% et une deuxième remise de 5%, on a un escompte de 2%. Règlement par chèque bancaire numéro 111-212-222. أولاً خصنا نبريزونطيو la facture, ثانياً خصنا enregistrer la facture entre les deux parties. بداو بلا بريزونطاسيون ديال la facture. Alors فاش كنبريزونطيو la facture كيف ما عارفين بداو بلا دات هي الاولى le 9 l'entête يعني كنبداو بلونتيت de la facture. L'entête de la facture كتكون فيه la date اللي هي le 9 1 2021, le fournisseur en haut اللي هو رشيدي, la nature ديال la facture اللي هي facture d'oie, حداها لو كليون اللي هو الكليون خالد, كنديرو النيميرو ديال لا فاكتور نيميرو 30, وكنديرو لو موين دو ريغلمون et les réglé par chèque bancaire numéro 111222. دابا غادي نجيو ليتابليسمون ديال داك لا فاكتور. عندنا لو مونطون بروت اور تاكس شحال؟ عندنا لو مونطون بروت اور تاكس هو 50000 درهم. نديرو لو مونط من بعد غنتبعوه باول ريدكسيون. شنو هي لا ريدكسيون الاولى؟ هي لا ريميز نتاع 10%. غنديرو ريميز 10% ونحسبوها. باش نحسبو الريميز 10% خصنا 50000 درهم مضروبه في لو طو ديال لا ريميز اللي هو 10%. شحال غتعطينا؟ 5000 درهم. مزيان نديرو 5000 درهم. دابا جوست ابري خصنا نحسبو لو نيت كوميرسيال. نيت كوميرسيال مزيان نرتبوهم. هذا الاول غادي يعطينا هو 50000 درهم ناقص 5000 درهم، يعني المونطون بروت ناقص لا ريميز الاولى. 50000 ناقص 5000 يعطينا 45000 درهم. مزيان. دابا غادي ندوزو شنو مازالنا كاين غير عندنا دو ريميز. غادي ندوزو عاد لا ريميز الثانيه تاع 5%، يعني ريميز 2 اللي هي تاع 5%. علاش غتحسب سور لا باز ديال نيت كوميرسيال ديال الاولى، يعني غتكون الريميز نيت الريميز نيميرو 2 كتساوي 45000 درهم مضروبه في 5% اللي غتعطينا 2250 درهم. غنديرو تما لو مونطون ونحسبو لو نيت كوميرسيال نيميرو 2. لو نيت كوميرسيال نيميرو 2 كيساوي لنا 45000 درهم اللي هي لو نيت كوميرسيال 1 موان لا ريميز اللي هي 2250 درهم. شحال كيعطينا في التوتال؟ 42750 درهم. نتمنى نكونوا حتى هنا مازال متفاهمين. بما اننا سبقنا لي ريميز كوميرسيال ديما لي ريميز لي ريدكسيون كوميرسيال هما الاولى، عاد نشوفوا لي ريدكسيون فينانسيير. عندنا اسكونت واحد اللي هو سي اون ريدكسيون فينانسيير، اسكونت دو 2%. باش نحسبوه غادي نشوفوا اخر حاجه عندنا هي لو نيت كوميرسيال نيميرو 2 ونضربوها في 2%. 42750 نضربوها في 2% غتعطينا 855 درهم. داك 855 درهم نديروها المونطون ديال حدا ليسكونت، المونطون ديال ليسكونت هذاك. من بعد دابا بما اننا عندنا ريدكسيون فينانسيير كنديروا لو نيت فينانسيي، وغادي يكون هذا النيت فينانسيي والنيت ابيي ديالنا، لان دابا ما غنطرقوش للتيفيا. هادشي اللي غيكون دابا شوف ما فيش التيفيا لاننا نمشيو ايتاب باغ ايتاب. مازال نهضروا على لي ماجوراسيون وعاد نتكلموا على التيفيا ونبداو نديروا التيفيا، واخا ما يمكنش تكون فاكتور بلا تيفيا. غادي نديروا النيت فينانسي ايتيغال 42750 درهم ناقص 855 اللي غتعطينا ان مونطون ان نيت ابيي ديال 41895 درهم. متفاهمين؟ دابا غادي ندوزو لا كونطابيليزاسيون. باش نكونطابيليزاو اش كيقول لك؟ متفقين بان غادي نديرو اولا دابا لا كونطابيليتي شي لو كليون، ديما لا فاكتور ديالنا حدانا شي لو كليون. بيان سور شنو عنده هاد لو كا اشا دو مارشانديز، نديرو اشا دو مارشانديز بيان سور في الديبي بلا كلاس 6. دابا كتبقى لنا في لو مونطون ديال داك لاشا دو مارشانديز بيان سور ما نساوش لا دات. المونطون غادي ناخدو ديما لان لي ريدكسيون ما كونطابيليزاوش، غادي نمشيو لو ديرني. ديرها في بالك لو ديرني نيت كوميرسيال. لو ديرني نيت كوميرسيال كان عندنا غير واحد، غنمشيو ناخدو داك لو ديرني اللي هو واحد. عندنا جوج بحال هكا ديالنا،
عندنا لو ديرني نت كوميرسيال و نت كوميرسيال 2. كانوا عندنا 5 لي ريدكسيون كوميرسيال، نت كوميرسيال 5 نمشيو ناخذو على حساب. دابا عندنا لو نت ديرني نت كوميرسيال هو 42750 درهم، غادي نمشيو نهزو داك لو مونطون ديال 42750 درهم. مزيان صافي، يعني سالينا مع تو سكي ديبي. غادي ندوزو للكريدي. الكريدي شنو عندنا اسيدي؟ باش خلصنا حنا هاد لو مونطون، باش تخلص بلا بنك، يعني غادي نمشيو نديرو 51 بنك. غير هو فاش نديرو بنك ديما لا بنك غتكون بلو نت ا بايي، لو نت ا بايي. في لو كا ديالنا عندنا نت فينانسي هو نت ا بايي، يعني غنمشيو المهم مسميين هذاك لو نت ا بايي. شنو غنخلصوا حنا لك؟ يعني فاش كنشد انا واحد الفاكتوره شنو غنخلص لك؟ شنو غنعطيك؟ انا غنعطيك نت ا بايي، اخر ثمن عندي تما هو 41895. دابا اللي شاف هاد الفاكتور غيقول لي السي مهدي راك كتسول لانك راه ما كاينش ليكيليبر، مازال ما كاينش ليغاليتي. غنقول لكم بلاتي انه لي ريدكسيون فينانسيير كونتر لي ريدكسيون كوميرسيال كيتكونطابيليزاو. داكوغ؟ ماشي بحال هذيك لي ريدكسيون كوميرسيال ما كيتكونطابيليزاوش، ولي فينانسيير كيتكونطابيليزاو. غنشوفو كومون. الوغ فاش يكون عندي ان اسكونت غنشوفو بالنسبه لو كليون، بالنسبه لو فورنيسور. بالنسبه لو كليون شنو كيوقع؟ واش هو يعني بالنسبه لو كليون كنسميوه لو بينيفيسيير. علاش؟ لانه هو اللي كيستافد من التخفيض. سي بون. بما انه سي ان بينيفيسيير يعني هذاك بالنسبه لي واش سي اون شارج ولا برودوي؟ بيان سور سي ان برودوي. بما انها سي اون ريدكسيون فينانسيير يعني سي ان برودوي فينانسي. لي برودوي فين كيكونوا؟ بيان سور كيكونوا في الكريدي، يعني سي ان كونت ا كريديتي. كاسكون فا كريديتي اون فوا كنسمع برودوي فينانسي كتجيني بالي لا روبريك 73 7 يا لا كلاس 7 لي برودوي فينانسيير 3. ومن بعد 7 3 8 6 غادي تلقاو تما بان عندكم اسكونت اوبتوني. اسكونت اوبتوني يعني خدينا حنا اللي خدينا الاسكونت. هنا بيان سور غايجيكم بالكم ديريكتومون غادي يكون كريديتي من تحت لا بنك باش يكمل لنا الجهه الناقصه، وغادي نمشيو تحت لا بنك ونديرو 7386 اسكونت اوبتوني 855 درهم. نعطيكم واحد البيتيت رومارك هنا. ديما ليسكونت كيتبع الموين دو ريغلومون. ليسكونت كيتبع الموين دو ريغلومون. انت دابا بنك غيتبعها ليسكونت سي بون، يعني بلا ما ندوخ فين ندير داك ليسكونت. سالينا دابا تقدروا تحسبوا غتلقاو ليغاليتي ضروري تلقاو 42750 اللي في الديبي في الكريدي، يعني محترمين لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل. انا اللي بولي عندنا فاكتور نيميرو 30 وشيك بانكير نيميرو 111222. ندوزو دابا لوطخ بارتي اللي بقاتنا لونغسترومون كونطابل شي لو فورنيسور. كيف ما درنا عند لو كليون achat de marchandises, عند لو فورنيسور bien sûr c'est une vente de marchandises. Vente de marchandises, le le compte غادي يكون bien sûr crédité la classe 7 71 11 vente de marchandises un montant ديال 42750 درهم. وباش تخلصنا في هاد الفونت دو مارشانديز bien sûr تخلصنا بلا بنك. شحال كان فين نديروها bien sûr في الديبي. انا دخلها الفلوس 51 41 بنك با مونطون ديال 41895 درهم. مزيان. حتى دابا مازال ما عندناش bien sûr ليغاليتي، وراه الخبار في راسكم، حيت راه ليسكونت ولا لا ريدكسيون فينانسيير كتكونطابيليزا. نكملوا. قلنا عند لو كليون فهمنا بان كيكون هو لو بينيفيس، وبالنسبه لو فورنيسور بيان سور كتخرج من جيبو داك لا ريدكسيون، يعني كتنقص لهم لو مونطون. هذا علاش تكون سي اون شارج فينانسيير، وبما انها سي اون شارج يعني غادي تكون في الديبي. بما ان ديبي يعني عندنا 63، بما ان الاخرى 73 86 غنبدلو غير داك 6 7 غتولي هذه 63 86 اللي هي سي ان اسكونت اكوردي. اسكونت اكوردي. وهنا عندنا لا بنك شحال عطانا افيكتيفمون شحال دخلنا لجيبنا هو 41895، وبقات لنا داك المونطون اللي شات 855 درهم. هذاك سي ان ديسكونت اكوردي، يعني حنا راه عطيناه كوم ايطون ريدكسيون. هذه كتكالكولا كتكون ديجا مونسيوني. وغادي نمشيو نديرو لو ليبيلي ديالنا، يعني فاكتور نيميرو 30 ان شيك بانكير نيميرو 111222. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم بهذا لو تيب ديال الفاكتور دوا افيك ريدكسيون، وكنوعدكم بان سميتو لا فيديو الماجيه ان شاء الله اللي غيكونوا فيها الفاكتور دوا افيك ماجوراسيون، و اون اوتر فاكتور اللي غيكون فيها لا فاكتور افوار اللي هي ترو دوموندي، غتكون في القريب العاجل ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق والنجاح، اي ا بيانتو، وملقانا في الفيديو الماجي ان شاء الله. مع السلامه.